السلام عليكم يا اصدقائي، اهلا وسهلا بكم. اتمنى لكم الصحة والسلامة. مثل ما تعرفون احنا باعياد النوروز عندنا نقدم حلويات، نقدم فواكه، كل الاشخاص اللي عندنا، يعني مثل ما عوائلنا، اصدقائنا يجون لبيتنا، احنا نروح ببيوتهم. فيعني اكثر شيء باعياد النوروز اللي عندنا حوالي 14 يوم عطله، اكو ناس 7 ايام، 6 ايام يستقبلون خطار والباقي سافروا. طبعا اكيد هذا الشيء انه اكو هواي من مثل ما يقولون موظفين بس ال7 ايام الاول عندهم عطله، فلو مثل ما يقولون يوم الاول، يوم الثاني يخلوه كانما للخطار، ووراه فد 4-5 ايام يسافرون هسه الى اي مكان اللي يكون. اما انا شخصيا لا، ما عندي هذا الشيء انه اسافر باعياد نوروز، لان قلت لكم، ناشر لكم فيديو، كلش كل شيء غالي، واصلا ما يسوى انه واحد يسافر، وماكو تحصلون مثل ما يقولون فندق ما فندق. فهسه هاي كل الحكي، راح اروح ان شاء الله المحل اللي قبل كم يوم سويت لكم فيديو ونشرت لكم الحلويات، حتى اشتري كم علبة حلويات. طبعا ما اشتري هوايه، حتى فرضا يوم السابع، يوم السادس، لما خلاص اروح اشتري لي مثل ما يقولون مرة ثانيه، حتى يبقى دائما طازج واقدمه للخطار. ابقوا وياي، خليني اروح اشوف شنو اللي راح اشتريه. okay اصدقائي، تسوقت اشياء اللي كنت احتاجها من هذاك المحل ابو الحلويات اللي سويت لكم يعني فيديو عنه، هو Golden Sweets، يعني هو حلويات طلایی، شیرینی طلایی. okay اصدقاء، اللي عنوانه من هنا مكتوب، شوفوا، ركن وكيل اباد 36 حد فاصل صیاد شیرازی و حافظ. okay، وهذا مالتهم الانستغرام. اول شيء احنا بالاعياد نوروز نقدم هيك حلويات صغار. هاي الحلويات اللي تشوفوها تصير كلش طيبة، ودا تشوفون احنا احد اشياء اللي بالسفرة الهفت سین مالتنا هي السمك اللي مسوين شكل سمك، وعندنا سبزي. هفت سین يعني سبع اشياء اللي بالسين تبدي. طبعا ذاك راح اسوي لكم فيديو انه شنو قصتها. تشوفون هاي نوع حلويات، خليني اشوف سعرها موجود على العلبة اعتقد. okay، تشوفون يا اصدقائي 130 تومان. طبعا الاسعار اخليكم على الدولار وعلى الدينار العراقي حتى تصير لكم معلومة. okay، بعد هذا احنا اشتريناه، خليه. اشتريت نوع ثاني هم، اكثر شيء هذا الاطفال راح يحبون يشيلون. النوع الثاني هذا اشتريته اللي نقدر نعتبره من اغلى مثل ما يقولون حلويات اللي كان عندهم هيك اشكال، هو هذا اللي انا اشتريته ب 200 تومان هاي العلبة. okay اصدقاء، شوفوا شنو بي، جوز، وهذا شو يسموه، هذا الغازو، احنا نسميه بادم هندي غازو، واكو جوا مربى، وهذا مال داخل الحب. اي، فهذا هم اشتريته. okay، طبعا احنا اشتريت انواع، وقلت لكم اني ما اشتريت كلش هواية، حتى هم يوم الخامس، سادس، ثامن خلاص اروح اشتري لي بعد. okay، هسه نبلش بالحلويات. بعد هذا 200 تومان، وهذا كان سعره حوالي 130 تومان. okay يا اصدقاء، هذا راح افتح لكم حتى تشوفون شنو هو. okay يا اصدقاء، هذا انا كلش احبه. طبعا صار لي كم سنة دي يصير هيك مثل ما يقولون شكليتات، الحين نسميه شكليت مو شيء. قمر الدين، شايفين قمر الدين؟ قمر الدين واحد يفتحه هيك كبير ما يقدر ياكله، يعني يقدم الخطار، فاني جد اشتريت من هذا اللي اكيد انتم ماكلي، كلش يصير طيب. وطبعا من يوم اللي مشتريكم ماكل منه، فهذا يصير قمر الدين بش كم انواع، ايش كم نوعية. 95 تومان الوزن. طبعا تعالوا شوفوا هنا، شوفوا يا اصدقاء بهذا القسم اللي هنا تشوفون عنوان المعمل، كل شيء خالي هنا، صناعة ايران، انتاج شركة ازركام، رقمهم وكل شيتهم. okay يا اصدقاء. والوزن هم حوالي 800 غرام، اي 800 غرام هذا. okay اصدقاء، هاي اول نوعيه. طبعا هاي خليها على صفحه بعدين. النوعية الثانية اشترينا كلش طيب، يعني انا اشتريت ايش كم حاله، ايش كم انواع من الاشخاص. هاي السويتات شوفوها، هاي الشوكولاتات شكد حلوه. طبعا هاي نفس الشيء هم اذا تجون هنا عن قريب تشوفوه هم هذا العلامة الصحية الايرانيه، وهم اشوف وين مكتوب العنوان مالتهم، المعمل، يعني فرضا تشتغلون وياهم، عناوين المعمل هاي هنا بارد، العنوان الجمهورية الإسلامية الإيرانية، البورز، هاي هذا العنوان، مدينة شهارباغ، شارع حسابي. okay أصدقاء، سعره ايش قد؟ 77 تومان، وبمدة صلاحية سنة نقدر نستخدمه. تشوفون السعر اللي هم يعني المعمل مسويه ودي يوصلوه بيد الشخص اللي دي يبيعه، والشخص هذا السعر راح يقدر يبيعه. وزنه 330 غرام، 77 تومان. هذا كل واحد له فد شكل، هذا ابيض يعني نستله بيضه. خلي افتح لكم تشوفون، هاي نستله بيضه، هذا نستله بحليب، واكو هم لا النستله العاديه. هاي تصير ال dark اللي شوية مثل ما يقول شوية يعني نستله اعتقد 79% الكاكاو اللي مفيد حتى يكون. okay، شوف شلون طشرت المكان. واكو نوعية اخرى اشتريتها يعني كلش طيب كان، انا اكلت واحدة منها، هو هذا يصير مثل بسكت. خلي لازم انا اذوقه قدامكم. يصغر بسكت و تشوفون عليه النستله. هذا يا اصدقائي حوالي 800 غرام، هنا خالين وزنه، هم ساخت ايران، يعني صناعة ايران، صنع في ايران. تركيباتها، التركيبات اللي موجودة، وشركة مرواريد كبير مجوزها، يعني جواز اللي والمصنع بسمنان صاير قمسار مدينة فلان. هذا ايش قد اشتريته؟ سعره وين مكتوب؟ ما ادري وين سعره، هنا مكتوب، خلي اروح هنا. okay، هذا سعره حوالي 163 تومان، هذا 163 تومان. فيا اصدقائي شوفوا اني كم حاجة صارت، وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. اللي هذا انا كنت طبعا احبه هذا، خلينا به هاي الحلويات حتى اراويكم. okay، هذا سعره 200 تومان، صحيح تشوفون بالشاشة، زائد هذا 130 تومان، 95 تومان، 77 تومان، وهذا اللي 163 تومان، اللي كل هذا صار 665 تومان. كله سوى اشياء دا تشوفوها اللي اشتريتها. okay يا اصدقاء، دا تشوفون معادلة بالتومان او بالدولار وبدينار عراقي. ممنون منكم، اشكركم جزيلا على المتابعة. هذا قسم اشياء اللي لازم كنت اشتريه واتسوقه لل اول ايام اعياد نوروز. فاني كل راح اتسوق، كل شيء اتسوق هم راح اجيب لكم هنا على الميز واكتب لكم واعطيكم التفاصيل والاسعار حتى تصير لكم فد فكرة. انا كلش ممنون منكم على المتابعة يا اصدقائي. لا تنسون اي نوع عمليات تجميليه او غير تجميليه ردتوا، اني موجود حتى اقوم لكم بالواجب. انا لانه مستشاركم الطبي هنا بمشهد، من عمليات التجميليه، تجميل انف، نحت الجسم، زراعة الشعر، ابتسامة الهوليوود، زرع القرنيه، مي ابيض، اي شيء اني فموجود وياكم. اشكركم جزيلا، ممنون منكم. لا تنسون تعطوني like ويعني اعجاب واشتركوا بقناتي. ممنون منكم، الى اللقاء.